السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا خوتي في قناتكم، قناة سوق سيارات ديزاد. اليوم عندنا 11 جانفي 2019، جبنا لكم الاسعار مباشرة من سوق السيارات عين البيضاء. لاحظنا دخول قليل للسيارات والباعة خوفا من الاحوال الجوية. البارح قالوا في الارصاد الجوية باللي كاين ثلوج، اليوم ما كانش. خوتي تابعوا معنا الاسعار، مرحبا بكم. ما تنساوش تدعمونا ب j'aime، commentaire، واشتركوا في قناتكم ليصلكم كل جديد. نبداو بعلامة داسيا، داسيا لوغان année 2013، سيارة ماشية 120 ألف كيلومتر، نظيفة وما فيهاش صبيغة. مولاها راهو يقول عطاوني 118 مليون سنتيم. سيارة نظيفة وما فيهاش صبيغة. نروحوا لعلامة بوجو، بوجو بارتنر TP année 2015، سيارة نظيفة وما فيهاش صبيغة، ماشية 145 ألف كيلومتر. مولاها راهو يقول اليوم عطاوه 235 مليون سنتيم. سيارة نظيفة الله يبارك كيما راكم تشوفوا. وروحوا لعلامة رونو، رونو سيمبول année 2012، سيارة فيها un raccord في l'avant، ماشية 187 ألف كيلومتر. مولاها اليوم راهو يقول عطاو لي 107 مليون سنتيم. ديما في نفس العلامة لكن كليو، كليو كومبوس année 2013، سيارة ماشية 150 ألف كيلومتر. مولاها اليوم راهو يقول عطوني 130 مليون سنتيم. سيارة نظيفة وما فيهاش صبيغة. وهذه اتوس خوتي année 2004، سيارة فيها un raccord de peinture في ال porte arrière côté passager، ماشية 300 ألف كيلومتر. مولاها اليوم راهو يقول عطاوني 65 مليون سنتيم. ما تنساوش خوتي دعمونا ب j'aime، commentaire، واشتركوا في قناتكم ليصلكم كل جديد. وهذه سيمبول année 2017، سيارة ماشية 31 ألف كيلومتر، نظيفة ما فيهاش صبيغة. مولاها اليوم راهو يقول عطوني 135 مليون سنتيم. وهذه إيبيزا année 2011، سيارة ماشية 220 ألف كيلومتر، فيها pare-chocs arrière و un raccord في l'avant. مولاها اليوم راهو يقول عطاوني 120 مليون سنتيم. 1.6 TDI. وهذه بولو ماتش année 2012، سيارة نظيفة وما فيهاش صبيغة، ماشية 125 ألف كيلومتر. مولاها اليوم راهو يقول عطاوني 155 مليون سنتيم. ما تنساوش خوتي دعمونا ب j'aime. وهذا بارتنر اوريجين année 2014، سيارة ماشية 120 ألف كيلومتر، نظيفة ما فيهاش صبيغة، 1.6 HDI. مولاه راهو يقول عطاوني 190 مليون سنتيم. وهذه فابيا année 2012، سيارة ماشية 180 ألف كيلومتر، فيها deux pare-chocs، un raccord في l'arrière. مولاها اليوم راهو يقول عطاوني 130 مليون سنتيم. وهذه بيكانتو année 2011، سيارة ماشية 174 ألف كيلومتر، فيها l'avant. مولاها اليوم راهو يقول عطاوني 100 مليون سنتيم. بيكانتو برازيليا année 2015، سيارة ماشية 100 ألف كيلومتر. مولاها اليوم راهو يقول عطاوني 142 مليون سنتيم. سيارة نظيفة وما فيهاش صبيغ. ما تنساوش خوتي دعمونا ب j'aime، commentaire، واشتركوا في قناتكم ليصلكم كل جديد. وهذه بولو خوتي année 2014، سيارة ماشية 90 ألف كيلومتر، نظيفة وما فيهاش صبيغة، تيم سيارة. مولاها اليوم راهو يقول عطاوني 145 مليون سنتيم. وهذه اكسنت année 2015، سيارة نظيفة وما فيهاش صبيغة، ماشية 120 ألف كيلومتر. مولاها اليوم راهو يقول عطاوني 130 مليون سنتيم. سيارة الله يبارك نظيفة وما فيهاش صبيغه. Clio Campus année 2007، سيارة 1.4 essence، مولاها راهو يقول فيها porte avant et demi pare-chocs arrière. مولاها اليوم راهو يقول عطاوني 75 مليون سنتيم. جولف 6 2011، سيارة ماشية 220 ألف كيلومتر، نظيفة وما فيهاش صبيغة. مولاها اليوم راهو يقول عطاوني 160 مليون سنتيم. وهذه 208 HDi année 2014، سيارة ماشية 130 ألف كيلومتر، نظيفة وما فيهاش صبيغة. مولاها اليوم راهو يقول عطاوني 160 مليون سنتيم. خوتي، كان هذا الجزء الأول لأسعار السيارات ليوم 11 جونفي 2019. جبنا لكم الأسعار مباشرة من سوق السيارات عين البيضاء. انتظرونا في الجزء الثاني والثالث خوتي. لا تنسوا الاشتراك في قناتكم ليصلكم كل جديد، ودعمونا ب j'aime commentaire، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.